السلام عليكم خوتي، كي راكم؟ ça va؟ صاحبي العرج راه معايا. ويكم ça va. صحابنا راهم مورانا، راهم بعاد علينا غير بواحد شويه، راهم غير ليه، انا جايين كاع مع بعض. احنا رانا في الدخلة تاع عين الحجر، ها هي قلت نوريها لكم خوتي. ها احنا رانا في الدخلة تاع عين الحجر، ها شوف الله يبارك، انا جايبينها ما باقيناش بزاف ان شاء الله، باقيناش بزاف ان شاء الله الا كتبت يا ربي. انا غير حنا هنا ان شاء الله يا ربي يكملوها بخير، دعونا بدعاوي خير خوتي، هذا ما كان، دعونا عيب بدعاوي الخير. لاباس زينو صاحبي، والله لا توحشتكم صحابي، كاع توحشتكم، كاع توحشت صحابي كاع complet. عطينا شي كلمة العرس صاحبي. شنقول شنخلي، والله ماني عارف شنقول. باحره، هاي عين الحجر خوتي، هاي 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 عين الحجر، هاي عين الحجر تاعنا. هاي رانا نتمشوا، هاي شغل راني vagabond تاع طريق. انا بغيت نوصل message دروك، الله يكثر خير ال gendarmes، la police، l'URG، الله يكثر خير ال pompiers، كاع وقفوا معانا، وقفوا معانا وقفه شابه، الله يكثر خيرهم كاع. ان شاء الله ربي يحمي بلادنا، ان شاء الله ننتصروا على القوم الظالمين ويتنحاو كاع كما قال له، يتنحاو كاع، يتنحاو كاع، يتنحاو كاع، سي يتنحاو كاع. المهم هذه هي الدخلة خوتي. bon انا نمشي، غادي نسهل دروك خاطر تليفوني تقني، غادي نحطه في الجيب وراه بايض فوق. هيا السلام عليكم.